السلام ورحمة الله. ايه هنايا بصح مازال شوية، مازال هذا راك تشوف فين هذا وين قعدنا. او افتح يا رزاق، حسن اصبر شوي، ما شربش لا قهوة لا كيف كار ولا ضربة أربعة شمات. يا فتح يا رزاق، ما ترقدوش نتوما ولا كيف؟ ايه غير ريح برك، ريح حسن. عندك قارو؟ واش من قارو عندك؟ راه واحدة تاع la Suisse. يا راه كيف déjà منه ما عندكش واحد جديد. عندك درس خليمو حنا شو ما عندك؟ بنشيكو هذه. واش تحب؟ على بالي واش تحب انت؟ واش تحب؟ Extrait de naissance. ايه دار خديمو حنايا، ارواح وخرج extrait de naissance. واش عندك؟ وين راك عايش يرحم والديك؟ وين واش من بلاد راك عايش فيها؟ لا فهمني، واش من بلاد راك عايش فيها؟ تحوس extrait de naissance هنايا البيرو. قلنا لكم 100,000 خطرة، وراني نأكد على 100,000 خطرة، ما تجيوناش بالفوضى هلا. وشنو هذا؟ واش هاد 50,000 هذه؟ واش تمسخر بيا انت يا واخي؟ قلنا لكم 100,000 خطرة خلونا من الفوضى هذه. روح بعدنا يا حبابك، جيب اختها، جيب اختها. قلنا 100,000 خطرة حنا نهضروا ونتكلموا هاد الهضرة هادي. اوه واش دير به هذا تاع النكوه ديالك هذه؟ واش دير بها؟ تبعتها لفرنسا. ايه هاك راح تولي دير باش تروح تغترب. اما لا هاو ما قلناهاش بالدينار، راهو قلناها ب l'euro، واسي قلناها ب l'euro، قلناها 10 خطرات احنا نقولوا بها. ورقة 10 يورو ما عندكش، راه كمان ما نديرش باش تنجح عندك. سبحان الله كيفاه تاخي مولاي. انا البارح نصلي في الجمعة تقول لي تاخي مولاي، انت صليت؟ تجيو تقلقوا فينا هنايا ضرب باباك. هاي روح دي الكوارت، دي الزبل، دي نهار كامل وانا هنايا معمركم في الوراق. هذا واش حاسبين معاه؟ بلاد ميكي. تروح باريس، مارسيل، انا راني معول نروح راني معول نروح لتم هالايام هذه. كاش ما عندك دريسه صحيحه وكنا شربنا رقدنا يعطينا مصروف 15 يوم كاين. ها اعطيني التليفون تاعك، اعطيني. ايه ايه شوف. انا نعيط لك اليوم في الليل كي نخرج من العمل، لا وعندي عمل كبير ما نجمش نهضر معاك بركا، ونشوفوا l'extrait de naissance هذا غدوه ان شاء الله. لا ما نجمش نعطيوك اليوم، لا لا، لازم نتفاهموا، لازم نتفاهموا، لازم نتفاهموا. هاي هيا ما راني اليوم على 7 8 هكذاك تاع الليل انا نعيط لك. هاي هيا، بقى على خير خويا. سويفا.